مساء الفل يا كوتش. يا دبابة. دلوقتي انا هكمل في نظام الدايت اللي قلت لي عليه بالظبط. حلو قوي. بس الاسبوع اللي فات كان عيد ميلاد اخويا، فاخدت حته كيكه صغيره. لا ما دام اخوك يعني والقرابة من الدرجة التانية مفيش مشكلة يعني. ومن يومين كان فرح اختي، فسحبت حته من التورته برضه. قشطة مفيش مشكلة يعني. خد بالك الجسم جدع برضه بيقدر مناسبات يعني. وبعدين هي اختك بتتجوز كل يوم ولا ايه؟ طب حس كده بقى، انا النهارده اترقيت في الشغل لا ده احنا هنحتفل بقى. اهلا بيكم. كواحد كان بيعاني من الوزن الزياده وكنت دايما باخد الاكل كمسكن للهروب من مشاكلي، ففي يوم قررت اروح الجيم. رجعت من الجيم بسرعه وقمت متصور الصوره دي. طبعا انت فاكر اني هقول لك اتصورتها عشان اعمل صور قبل وبعد وتحدى نفسك، يلا انت تقدر، يلا انت جامد، يلا. ما حصلش والله، كان نفسي يعني يكون هو ده السبب، بس للاسف مش ده السبب. يعني انا اتصورت الصوره دي كنوع من انواع دي اشكال تروح الجيم مش سكتك يعني. فكملت حياتي عادي خالص لغايه ما جيت اشتري بنطلون، ففوجئت ان مقاس 38 اللي انا طول عمري بلبسه مش داخل فيا. لا برضه ما جريتش بقى من المحل وقعدت اقول نفسي اخس، لازم اخس دلوقتي. اشتريت 40 عادي خالص. بس اتولد جوايا هدف اكبر من كل ده واكبر من التخسيس والرياضه والاكل الصحي. بنطلون 38 اللي عندي انا هعمل فيها ايه؟ فحطيت هدف ورسمت خطه محكمه ورسمت طريقي للوصول للغايه الاكبر في هذه الدنيا، وهي الوصول للبنطلون 38. حجزت عند دكتور التخسيس على مدار شهر ونص، ربع معلقه عزيمه واصرار من عندي، على نص معلقه نصايح من الدكتوره، على 15 معلقه فتي من اللي حواليا. حققت الهدف. طبعا لفيت العالم بقصه نجاحي اللي محدش كان لاحظها غير الراجل اللي كان واقف في محل البنطلونات. كان هو بصراحه الوحيد اللي كان بيحسسني بطاقه تشجيع رهيبه جايه من ورا ظهري كده وانا رايح للكاشير. التويست الحقيقي هنا بقى ان انا طلعت بمشي حلو قوي في الاهداف الصغيره. طب ما نعمل هدف كمان، ولو جه نخش على اللي بعده. ده بيسموه تحقيق الاهداف المرحليه للوصول للغايه الكبرى. قلت خلاص انا هحدد الهدف اللي بعده واحاول احققه. بس فاكرين كان في حاجه في النص كده حصلت محدش خد باله منها؟ على 15 معلقه فتي من اللي حواليا. ايوه الموضوع ده عطلني الحقيقه. يعني بجد ايه ده؟ يعني ايه كميه الفتي والغلط اللي في المجال ده بالذات؟ المجال ده ملوش صاحب، امال انا مش عارف اخس ليه. اي حد معدي بيقول اي كلام، والغريب ان ساعات تلاقيه مجرب الاي كلام ده ونفع معاه، تيجي انت بقى تجربه ويعمل معاك نتيجه عكسيه. ساعتها خبط في دماغي بتاع 30 سؤال في وقت واحد. فين الصح؟ ازاي اعرف الطريقه اللي تناسب طبيعه جسمي؟ وهل ضروري اصلا انا اخس؟ طب نبلك الاول ولا ننشف؟ وهل الشاي الاخضر بيخسس؟ وليه الجواز بيتخن؟ والستاير على مين؟ ولسه تاير بتتخن؟ فقررت ان انا اعمل جسمي حقل تجارب، اخد الفتي واعرضه على متخصصين يدوني خبراتهم، اخدها اطبقها على نفسي واقيس النتائج واوثق الكلام ده كله بالفيديوهات والصور عشان في الاخر اعرضها عليكم. الحكايه اللي حكيتها لكم دي اخدت 3 سنين، والنهارده اول حلقه. انا احمد زكيري وده كرشي الباطن. حابب الاول اشكر محمود الدره عشان هو اللي شجعني ان انا ابدا برساله واتساب رقيقه جدا الصراحه. اكيد طبعا تبدا يعني انت you keep waiting bro انت and you start the channel and يا اخي if in the 4 months we do more shit. متشكرين يا عم دره. ابعت لي عنوانك برو. give me your address. لا ما تجيش ما تجيش خلاص. انا بدات اهو، بدات اصور. هقول لك على 9 اخطاء انت عاده بتقع فيهم لما تحاول تخس. وطبعا هتقول لي ان اول غلطه هي العك في الاكل. عارف انك هتقول كده ومحضر الاجابه. ال9 اخطاء دول ما فيهمش العك في الاكل، لانك هتعك في الاكل وانا بعك في الاكل. خليك معايا الغلطه رقم 5 وانت هتشوف. الغلطه الاولى، اول ملاحظه انت بتقابلها لما تبدا تعمل دايت، هي فقد كميه وزن معقوله وبسرعه اعلى من توقعاتك، وعلى طول انت بتطلع الاله الحاسبه وتبدا تحسب بقى 3 كيلو في الاسبوع يعني في شهرين 24 كيلو. ده اول غلطه، لان انت اللي انت فقدته في اول اسبوعين كان سوائل ودهون سريعه، ودي اسرع حاجه الجسم بيفقدها وبيكتسبها. انما الدهون الحقيقيه اللي احنا عايزين نفقدها هي الدهون الصعبه. صعب. الدهون الصعبة هي الدهون اللي انت كونتها في خلال سنوات من الاكل غير الصحي واهمال الرياضة، وهو ده التحدي اللي انت محتاج تواجهه. فقد 200 جرام بس من نوعية الدهون دي يعادل كل الدهون السريعة اللي انت فقدتها في اول اسبوعين. بس الفرق ان الدهون الصعبة زي ما بتفقدها بصعوبة بتكتسبها تاني بصعوبة جدا. السؤال المهم دلوقتي، ازاي افقد الدهون الصعبة؟ اول حاجة تحليل الغدة الدرقية. ارجوكي ما تبداوش دايت الا لما تروحوا تعملوا تحليل هرمون الغدة الدرقية. ده هرمون. قول للمعمل او الدكتور انا عايز اعمل تحليل تي 4. هقول لك بس على 5 اعراض او 6 اعراض تقريبا بيسببهم نقص
نقص افراز الهرمون ده، الخمول والاعياء، الشعور بالكآبه، الالام العضليه، نقص تحمل المجهود في وقت الرياضه، والام المفاصل، واهم حاجه بقى اللي احنا بنتكلم عنه زياده الوزن رغم ضعف الشهيه. يبقى هي غدة الدرقية دي اللي جابتني ورا. وعلاجها سهل جدا على فكره، الدكتور بيكتب لك على حبوب تاخدها عباره عن هرمون بديل لافرازات الغده بيخليها تستعيد نشاطها تاني، وساعتها هتفقد وزن بمعدل اسرع بكتير، وده حصل معانا شخصيا. تاني حاجه تحليل الكوليسترول، ده برضه لو معدلاتك فيه مش مظبوطه بتاخد له دواء بسيط خالص بيفرق معاك جدا. تالت حاجه الوقت، مفيش حد بيغير شكل جسمه وبيحول اللايف ستايل بتاعت حياته كلها في وقت قصير، خليك عارف ان المحطه الاخيره هتتاخر شويه، وعشان كده انا بمشي باستراتيجيه الاهداف المرحليه اللي اتكلمنا عليها في اول حلقه. الحاجه الرابعه اللي بتحرق الدهون الصعبه انا حاططها في الاخر عشان معظم الناس مش بتحبها يعني، وهي الكارديو، التمارين اللي هي بتزود معدل ضربات القلب، لان بصراحه السر كله في القلب، كل ما قلبك ضرباته تزيد كل ما يستهلك طاقه اكبر، كل ما يحرق دهون اكتر. وعلى فكره الدهون بتتحرق حرفيا، يعني ده مصطلح حقيقي، الدهون مش بس بتطلع في البول والعرق، الدهون بتطلع في التنفس او مصحف، بتطلع كثاني اكسيد كربون اثناء التنفس، انت بتحرقها حرفيا وانت بتتمرن او انت بتعمل مجهود، فاعمل مجهود. الغلطة رقم 2 الإحباط والتوقف، كتير مننا بيفكس في نص المشوار عشان جاله إحباط إنه هيقدر يخس أو يطلع له عضلات، هو مستعجل ومش فاهم إن الموضوع ups and downs، يعني حتى المحترفين في كمال الأجسام بيجي لهم إحباطات عادي وبيكملوا، هم فاهمين إن الموضوع بياخد وقت، وبعدين يعني هو مين عنده حماسة طول الوقت؟ ده مش موجود. أنت أنجزت أصعب خطوتين، أخدت القرار وقطعت أسبوعين 3 في المشوار، وعلى فكرة يعني أصعب أيام في الدايت هم أول أسبوعين، اسألني أنا. الغلطة رقم 3 عدم فهم قراية الميزان، أنت طبعا بتوزن نفسك كتير كل يوم، طالما بتعمل دايت وبتروح الجيم فأنت بتشيل أوزان، فأنت كده بتحرق دهون وبتكتسب كتله عضليه في نفس الوقت، الاتنين مع بعض. الميزان العادي بيديك رقم نهائي مش بيقرا تفاصيل الوزن اللي واقف عليه، فانت ممكن تكون بتفقد وزن اللي هو دهون وفي نفس الوقت انت بتزيد وزن اللي هو عضلات. ما تتخضش لما تلاقي وزنك ثابت على الميزان. طب تعرف منين انك ماشي مظبوط؟ اول حاجه شكل جسمك في المرايه، تاني حاجه الصور قبل وبعد دي مهمه جدا، تالت حاجه اللبس اللي عمال يوسع عليك، رابع حاجه تعليقات اصدقائك. ايه ده انت عامل دايت فعلا؟ امال مش خاسس ليه؟ الغلطه رقم 4 عدم تقسيم الوجبات، مش معنى ان انت محدد 1800 كالوري في اليوم انك تاكلهم على مره واحده يعني، ولا حتى مرتين، يعني خلي جسمك هو اللي يتكاتر على الوجبه، ما تسيبش الوجبه هي اللي تفطسك، دي حكمه انا مخترعها والله. يعني انت دلوقتي لما تدخل لجسمك كميه كبيره جسمك هيستنفر كل قوته عشان يحاول يتعامل مع البلوه دي، هيبقى كل مهمته ان هو ينقل الكلام اللي هو في معدتك ده كله يوديه السيفون، غير بقى الخمول والكسل اللي هتحس بيهم، انما الاهم انه هياخد بالكتير 5 ساعات لغايه ما يفضي معدتك تماما وتلاقي نفسك جعان تاني. انما انت لو قسمت الوجبات ل5 أو 6 يوميا شعورك بالجوع هيكون اقل ونشاطك هيكون اعلى. جربها وقول لي. الغلطه رقم 5 استكمال العك بعد العك. بعد ما تضعف وتعك في الاكل، وده بيحصل وهيحصل، حس بالذنب براحتك، انما ما تقولش ما هي بايظه بقى وتقوم موقف كل حاجه وانت هايم على وجهك في الشوارع وفي ايدك كيس شيبسي حجم عائلي. عكيت، ايه اللي حصل، حاول تعوضها في انك تزود عدد دقائق الجري، قضي وقت اكتر شويه في الجيم، فهمت؟ الغلطة رقم 6 النفسية والمود الهابط. الناس هنا بقى 3 انواع، ناس اكلها مش بيتأثر بحالتها النفسية ودول ملناش دعوه بيهم، وناس لما بتكتئب نفسهم بتتصدع عن الاكل ومش بياكلوا، وده مش صح طبعا، لكن يعني احسن شوية من النوع الثالث اللي هو لما بيكتئب بيطلع غله في الاكل. لا انا مش كده طبعا، انا فرحان باكل، زعلان باكل، عامل دايت باكل برضه. انا طبعا ما اقدرش اقول لك ما تكتئبش، انما هقول لك على حاجة يعني يا رب تساعد معاك، هرمون الاندروفين. انسى، حد الله ما بيني وبين الهرمونات، انا مش هضرب هرمونات. لا حضرتك ده جسمك هو اللي بيفرزه، جسمك بيفرزه عشان يخليك مبسوط، يعني هو ده بيسموه هرمون السعادة. لما انت بتعمل تمارين وعضلاتك بتبتدي تحس بالألم فالجهاز العصبي المركزي بيفرز الهرمون ده عشان يقاوم الألم ويحسسك بالنشوة. فاكيد انت عايز تطلع من المود ده بس مش عارف، فخليك على نفس روتينك اليومي، ما تاكلش زياده ولا اقل، وانزل الجيم، لان النتيجه اللي انت هتشوفها في المرايه اكيد هترفع من معنوياتك، وممكن تبقى هي الحافز والانجاز اللي هيطلعك من المود ده، لان الواحد وقت الاحباط يعني بيكون يعني محتاج ثقه في النفس، فلو ما فيش حد حواليك يديك الثقه دي اصنعها بنفسك. الغلطة 7 عدم تقسيم الهدف الكبير لأهداف مرحلية، قلنا الموضوع ده قبل كده، ما تقولش لنفسك أنا هدفي أخس 20 كيلو، لا لو بتلبس إكس لارج حط هدف إنك تلبس لارج، حط تركيزك كله في الهدف ده وبس، ولما تحققه يبقى انقل على اللي بعده. الغلطة رقم 8 عدم تغيير المؤثرات اللي حواليك، يعني اهتماماتك على السوشيال ميديا، أصدقائك، الناس والصفحات اللي أنت عامل لها فولو، يعني ما تبقاش عامل دايت ومتابع صفحات شاورما وشاوي وصواني رايحة وبيتزا سايحة يعني حاول تقرب من اللي هيمشي معاك في نفس سكه التخسيس والرياضه، وبعدين ما تدخلش السوبر ماركت ابدا خالص، لو اضطريت بقى ومفيش غيرك هو اللي بيجيب حاجه للبيت اكتب لسته محدده بالاحتياجات اللي انت هتجيب، ما تجيبش غيرها. بص لو لقيت الحاجه كده اللي انت مش كاتبها بتندهلك كده ما تروحلهاش، ما تشتريهاش.
رفعات. الغلطة رقم 9، الملل من الكارديو. حابب احذرك هنا من انك تزهق من الرياضة. مجرد ما وقفت تمرين انت كده وقفت تخسيس، لان انت غالبا هتاكل قد ما بتحرق، فهيفضل وزنك ثابت، وهتبقى بقى في مخاطرة ان انت ممكن تبدأ تاكل اكتر ما بتحرق، فساعتها هترجع تزيد تاني. التمرين بقى هو اللي بيحميك من كل ده، وكمان اتمرن عشان العك اللي بتعك وهتعك، فيعني تلاقي تمرين يلم وراك. اشوفكم الحلقة الجاية. محدش بقى يعمل شير ولايك وسبسكرايب، سيب الناس تاكل وتتبسط، يعني ما تعكننش على غيرك.